جرس الإنذار يرن بخصوص بنزيما. أغلق حساباته على مواقع التواصل. واعتراف غريب من أنشيلوتي. كل شيء كان يبدو على ما يرام بخصوص كريم بنزيما في الفترة الأخيرة، أو دعونا نقول في آخر موسمين على الأقل. النجم الفرنسي تحول إلى واحد من أفضل اللاعبين في العالم، إن لم يكن الأفضل على الإطلاق. ومسألة فوزه بالكرة الذهبية بعد قرابة الشهر كانت تبدو مسألة وقت ليس إلا بعد الموسم الخرافي الذي بصم عليه. لكن فجأة دق جرس الإنذار يوم السبت الماضي بعد تعاقب سلسلة من الأحداث المريبة، والتي جعلت الشكوك تحوم حوله مجددا، بما في ذلك مدربه كارلو أنشيلوتي الذي لم يعتد سوى إكالة كلمات المديح لمهاجمه الفرنسي. فما تفاصيل اليوم الأسود لكريم؟ وما تفسير ما حدث؟ كل شيء بدأ أثناء مباراة ريال مدريد أمام ريال بيتيس. كريم لم يكن سوى شبحا لنفسه، قلة تركيز كبيرة في الأمتار الأخيرة سواء في التمرير أو التسديد على المرمى، فطيلة اللقاء لم يسدد سوى كرة واحدة على المرمى، فيما كانت كل تسديداته الأخرى خارج الإطار. نفس الأمر انطبق على تحركاته وقراراته. كريم ذكر الجميع بنسخته السيئة، لكن إلى هنا كل شيء كان على ما يرام. كريم مثله مثل أي شخص أو لاعب في العالم، قد يكون في يوم سيء، والأمر عادي ولا يستدعي قلقا مبالغا فيه. لكن الأمور بدأت تتعقد أكثر، على الأقل من وجهة نظر الإعلام. حينما رفض اللاعب طلب دافيدي أنشيلوتي تغييره، كريم رفض بشكل قاطع الخروج، مصرا على البقاء داخل الملعب، ما لم يزده سوى توترا. وعقب اللقاء خرج أنشيلوتي ليقول جملة أثارت الشبهات أكثر. Físicamente lo he visto bien también hoy. Hoy no era tan fino en la finalización, pero no por un aspecto físico. أنشيلوتي أكد بوضوح أن العياء ليس سبب سوء إنهاء بنزيما للهجمات، بل شيء آخر. وحسب كادينا كوبي فإن كريم لا يمر بأفضل فتراته على الصعيد الشخصي بسبب مشاكل داخلية، وهو ما تم تأكيده بعد ذلك بدقائق، بعد أن قام اللاعب بإقفال حساباته على مواقع التواصل الاجتماعي بشكل مريب، تاركا جماهيره في حالة ذهول. ما الذي حصل يا ترى؟ السبب الحقيقي غير معروف حتى اللحظة، لكن الأمر قد يكون له علاقة بالمشاكل الزوجية التي مر بها في آخر فترة، بعد أن ذكرت وسائل الإعلام بعد خيانته لأم ابنه إبراهيم كوارا غوتيه وظهوره مع فتاة أخرى اسمها جوردان أوزونا.